السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يمشي बंद कर दें कुरान पाक। أفمن يمشي أفمن يمشي مكبا أفمن يمشي مكبا على أفمن يمشي مكبا على وجهه أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على أمن يمشي سويا على صراط مستقيم أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم खामोशी से देखें इसको। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह।